وردة، هل تقبلين الزواج من المدعو سعد الخفيف؟ لا. ها؟ مالك وردة؟ وردة سعد سعد انا سعد. ياي ياي، سمعت البنت قال لا، واذا قالت العروسة لا فلا زواج، لانه قبول الزواج باتفاق الطرفين، وهي قالت لا يعني لا. مالك الطرفين وسطين، مالك انت ما تفهمي تضحك، دير لك كلمتنا عماش. ما هو بك يا سعد الخفيف، قيت اقول لك مش موافق، معناته ما بك نصيب. لا هذا مو طبخه، مالكم مرفع لا مكة، مالك حناش مثل كذا قلبت، ما بش نصيب. حاضر حاضر يا حناش، تشتي تلدغنات تسممنا، انا سعد الخفيف يا رجاله وانت الحناش، انا المزمار اللي يشير قصاك. حاضر يا كبرى حاضر. ها سعد اين تسرع؟ ورده قربي يا مرحبا، طبعا انا عارف انك رفضت سعد الخفيف لانك تشتيني انا، صح؟ ايوه. الله يوفق. يلا قولي بعدي. اني موافقه يا نعمان. موافقه يا نعمان. محلى نعمان من لقفي. يا نعمان اقوى. يا نعمان احسن. يا نعمان اكبر. واه نعمان.